اسهل طريقه باش تجمدوا الدجاج وتجبدوا بالقياس اللي بغيتو. كما كتشوفوا كنت مفرشه ليه واحد البلاستيكه، من بعد ما جمد حيدته ودابا غنديرو في البلاستيكه. كما كتشوفوا حاولوا ما تقربوش باش هكايا كتهزوا الطروفه كما بغيتوهم. ها نتوما معايا باش هكايا كتهزوا القياس اللي بغيتو. شي مرات كنكونوا باندير غير نديروا واحد القياس اللي قليل، كنصدقوا دايرين قياس كبير ولا العكس. اللهم الواحد يجمد بهذه الطريقة باش كتهزوا القياس اللي بغيتو. ها نتوما هادو تلاصقوا ولكن ماشي مشكل، هكايا كيتحل. ها هو راه مجمد بالحامض، من بعد ما رقدته في الحامض والملحه غسلته بعدا هو الاول، من بعد ما صفيته من داك الماء اللي غسلته فيه وعاودته عاد رقدته في الملحة والحامض، ومن داك الملحة والحامض صافي كنشلو غير مرة واحدة صافي، وكنسقطرو ونستفوه هنايا في البلاستيك.